السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم عندي في قناة أميرة للوصفات. مرحبا بالمتتبعين ديالي ومرحبا بالناس اللي دخلوا عندي جداد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. كنبغي نشكر الاصدقاء ديالي اللي كيحطوا لي الفيديوهات ديالي على المنتدى، فانا كنشكرهم وكنتمنى التوفيق للجميع. اليوم جيت نشارك معكم وصفة زوينة بزاف وصحية كتنفعنا في هذا البرد هذا. واحد الوصفة اللي مغذية وزوينة بزاف، وصفة اللي كنحتاجو ليها الشريحة او التين المجفف، الشريحة اللي كتكون بلدية على هذا الشكل هذا اللي كيبان قدامكم. كنحتاجو كمية من الشريحة، وكنحتاجو كمية من الثوم اللي نقيته من قبل. والشريحة غسلتها مزيان بالماء، غسلتها 3 مرات وانا كنغسلها. الشريحة اللي كتكون صغيرة هذا الشكل هذا كتسمى بلدية. كنحتاج منها حتى هي كمية. كناخد الشريحة من بعد ما غسلتها مزيان ونشفات من الماء، فانا كنحيد لها هاد العظيم اللي كيكون هنا فوق، وكنحلها على هاد الشكل هذا، وكنضيف ليها راس ديال الثومه على هاد الشكل. من بعد ما حليت الشريحه ودرت فيها الثومه كنحطها في كسكاس بحال هذا. كناخد تاني وحده اخرى اللي كنحيد ليها هاد العظيم هذا، وكنحلها من الوسط، وكنضيف ليها راس ديال الثومه. كل وحده كندير فيها ثومه. كنبقاو غاديين على هذا الشكل هذا. كنحيد هاد الهضيم هذا، كنحلها بحال هكذا، كندير فيها راس ديال الثومه، كنسد عليها، كنديرها في كسكاس. كنبقى غادي هكا حتى نكمل الكميه كلها. من بعد ما نكمل الكميه فانا كنديرها تفور تطيب ليا مزيان، كطيب على البخار. هاد الشريحه راه زوينه بزاف، او التين المجفف. غير جربوا هاد الوصفه هادي، راه كتنفع الكبار والصغار، زوينه بزاف وصحيه، شي حاجه اللي كتقوي لنا المناعه ديالنا. حنا محتاجين في هاد الفتره هادي تكون عندنا مناعه قويه. كتنفع حتى الناس اللي عندها كحه او نزلات البرد، فهاد الوصفه هادي ممتازه ليهم.
كتنفع حتى الناس اللي عندها قولون او امساك، فهي كتنفعهم بزاف. نستعملوها كعلاج كوقاية، فهي راه زوينة بزاف. هاد الوصفة كتير من الناس كيعرفوها وكتير من الناس ما كيعرفوهاش، هادشي علاش جيت نشاركها معاكم، لانها مفيدة، شي حاجة اللي زوينة بزاف. دابا انا غنبقى غادية هكذا تنكمل الكمية اللي عندي كلها، ونحط الشريحة فوق البؤخر حتى طيب ليا مزيان، ونرجع معاكم باش نكملوا الوصفة ديالنا. من بعد ما كملت الكمية كلها ديال الشريحة او ديال التين المجفف، فانا دابا غنمشي نحطو يطيب على البخار تيطيب مزيان ونرجع معكم. من بعد ما طابت عندي الشريحة او التين المجفف على هذا الشكل هذا، فانا طيبته على البخار تولى عندي على هذا الشكل هذا. فدابا غنمعسو بهذه الطريقه هذه. غنمعسو هكذا كله بهذه الطريقه هذه. اللي بغى يطحنو في الهاشوار يطحنو، انا كنبغي هكا نمعسوه هكذا احسن. اللي بغى يديرو في الهاشوار يديرو. غنبقى نمعك فيه بحال هكذا على هاد الطريقه هذه حتى يتمعك ليا كامل. من بعد ما معكت الشريحه ديالي على هاد الطريقه هذه، فدابا غنبدا نضيف ليها زيت الزيتون. ندير بكميه بكميه ونخلط. نخلط بحال هكذا.
هكذا. كناخد قرعه اللي كتكون معقمه على هذا الشكل هذا، وغنبدا ندير فيها الشريحه ديالي هكذا. على هذا الشكل هذا. ندير الكميه كلها نحتفظ بها في هذه القرعه هذه. كنغطي عليها بالزيت الزيتون. هاد زيت الزيتون هو اللي كيحافظ عليها. وهذه هي الوصفه ديالنا اللي وجدت معكم، اللي هي صحيه كتنفع الكبار والصغار، مفيده للناس اللي عندها نزلات البرد او الكحه، حتى الناس اللي عندهم هشاشه العظام فهي مزيانه ليهم، والناس اللي عندهم طونسيو طالع او الضغط، الناس اللي عندهم الضغط طالع، فهاد الوصفه مفيده ليهم، حتى الناس اللي عندهم هشاشه في العظام. وهاد الوصفه راه زوينه بزاف، غير جربوها، صحيه، نعطيوها لوليداتنا حتى هما منها معلقه صغيره كل ليله. وبالنسبه للكبار ياخذوا معلقه الصباح ومعلقه في العشيه، فهي مفيده بزاف هاد الوصفه وطبيعيه، شي حاجه اللي زوينه للصحه ديالنا، غير جربوها. حتى الناس اللي عندهم نقص في الحديد يمكن لهم ياكلوا هاد الشريحه هذه او تيل المجفف بهذه الطريقه هذه. وبالنسبه للناس اللي عندهم الضغط نازل فيمكن لهم يديروا غير شريحه بوحدها بلا ما يديروا الثومه، يديروا غير الطريقه بوحدها بزيت العود. فاحنا يمكن لنا نحتفظوا بها في قرعه معقمه بحال هذه على هذا الشكل هكذا وتبقى عندنا، ويمكن لنا نعاودوا نصايبوا كميه اخرى قبل ما تسالي لنا هذه الكميه وتكون عندنا ديما موجوده عندنا في الدار. فهي زوينه بزاف، وخصوصا في هذا الفصل ديال الشتاء فهي راه زوينه بزاف. غير جربوا هذه الوصفه لانها زوينه حتى الناس اللي عندهم حساسيه ديال الصدر فهي حتى هي مزيانه ليهم. المهم هاد الوصفه راها زوينه بزاف، وقد ما بقيت كنقول لكم زوينه ونقول لكم الفوائد ديالها ما غنساليش لانها زوينه بزاف. وهنا كتسالي الوصفه ديالنا اليوم. كنتمنىكم تجربوا هاد الوصفه، كنتمنىكم تبارطاجيو هاد الفيديو مع الحباب ديالكم ومع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده على الجميع، ولنا ولكم الاجر ان شاء الله. وهنا كتسالي الوصفه ديالنا، كنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله مع وصفه ثانيه اللي غتكون ان شاء الله مفيده.